العرب. من هم العرب؟ ماذا لو اختفى العرب جميعا؟ ماذا لو أفاق العالم فجأة واكتشف أننا لم نعد موجودين؟ بالتأكيد لن يخشى من خسارة في أي شيء. لن ينقطع الإنترنت، ولن تتوقف الأقمار الصناعية ولا مصانع السيارات وقطع غيارها، ولن تتوقف أسواق البورصة، ولن يفتقد أي مواطن في العالم أي نوع من الدواء ولا المعدات الطبية أو أجهزة الأشعة وغرف العمليات، ولا حتى السلاح الذي يقتل به بعضنا بعضا. فلم نقدم نحن العرب للعالم أي خدمة سوى الكلام وصورة قتل بعضنا في الصحف ونشرات الأخبار. ستطيل سيدة فرنسية من شرفتها لتقول لسيدة أخرى: لقد اختفى العرب جميعا. وستسأل أخرى: أنت تتحدثين عن هؤلاء الذين يقتلون بعضهم ليل نهار؟ نعم. وإذا كان أحد يعتقد أنني أبالغ في رسم الصورة فليقف على مسافة في أي عاصمة خارج الوطن، وليراقب خيط الدم من ليبيا حتى العراق، مرورا بمصر وسوريا واليمن وتونس وغيرها، وما بينها من أمة نصفها يسبح على بطنه من شدة الجوع، ونصفها الآخر يسبح على كرشه من شدة الشبع. وكلنا نحن العرب عاله على البشرية. لن يتوقف أي شيء في حياة المواطن الياباني، ولن يفتقد المواطن الأوروبي أي شيء، ولن يخشى الماليزي أو التركي أو الأمريكي أو الأوروبي من تعطل حياته اليومية. فليس لنا أي دور في الإنتاج الحضاري العالمي، لا المعرفي ولا الصناعي ولا المادي ولا الاكتشافات أو الاختراعات. فقط نتناول ما تنتجه البشرية، وكثير من هذا الإنتاج نستهلكه بشكل ضار وخاطئ. من سيفتقدنا نحن العرب؟ ستفتقدون أكيد مصانع الأسلحة التي تكدس المليارات، لأننا الأكثر استهلاكا لما تنتجه من سلاح. ولم نتوقف عن عقد الصفقات الضخمة لأننا نفتح لها سوقا بالدم مما نستهلكه يوميا من أحدث أسلحة القتل والفتك والدمار. هم ينتجون كل شيء ونحن نستهلك كل شيء، ولا ننتج سوى الكلام، ثم نعيد تفسير الكلام وتأويله وتدويره عن التحريض والكراهية والإقصاء. فكل من العرب له مشكلة مع العرب، ولم تتوقف صراعات العرب البينية منذ فجر التاريخ. دول تكره بعضها، وقبائل تتربص لبعضها، وميليشيات تنتشر بلا حساب، كل شاهر ما استطاع أن يعده من قوة ومن خيول ومن رباط الخيل. لم تتوقف عن الجري في ساحات المعارك. وحده الفلسطيني المحظوظ وسط هذه الأمة أن صراعه مع إسرائيل، لكنه لم يشذ عن الأوركسترا العربية، فقد فتح صراعا مع نفسه ليؤكد انتمائه لهذه الأمة الغبية. نحن في ذيل القائمة في كل شيء. لا مستشفيات طبية يأتي العالم للعلاج فيها، ولا جامعات تحجز له مكانا في أول 400 جامعة حسب تصنيف شنغهاي، ولا مؤسسات حقيقية، ولا برلمانات حقيقية يعتد بها المواطن العربي، ولا قانون يحترم. كل شيء صوري، فليس هناك ما نباهي به بين الأمم. قبل سقوط الرئيس مبارك بسنوات ذهب للعلاج في أحد مستشفيات ألمانيا مصطحبا عددا من المساعدين والحراس. لفتت الحركة غير العادية في المستشفى نظر مواطن ألماني كان يعالج بنفس القسم الذي كان يعالج به مبارك، فسأل الطبيب عن النزيل المجاور، فقيل له إنه زعيم أكبر دولة عربية. فسأل النزيل الألماني كم سنة له في الحكم، قيل له 3 عقود. قال: هذا ديكتاتور وفاسد. سأله الطبيب: لماذا؟ قال المواطن: ديكتاتور لأنه في الحكم منذ 30 عاما، وفاسد لأنه رئيس وضعت تحت تصرفه كل الإمكانيات والصلاحيات، ولم ينشئ مستشفى يثق هو في العلاج بها. لقد كشفت اضطرابات الأقاليم العربية خلال ما يسمى بثورات الربيع العربي هشاشتنا في كل شيء. مع أول هبة ريح انهارت دول، واكتشف أن ما بنيناه في السنوات الماضية لم يكن أكثر من بناء كرتوني سطحي
لا يحتمل أقل الهزات. والأسوأ اكتشاف حجم الكراهية والعنف المتأصل في ثقافتنا العميقة، حجم قدرتنا المدهشة بأن نعيد إحياء أسوأ نزعات المذهبية المدمرة ونستلها لنبرر غريزة القتل المضاد، مستدعين أكثر ما نملك من قدرات كلامية وفتاوى فضائية وأموال لإشباع غرائز القتل. كثيرون يقارنون بين ما يحصل عندنا وما حصل في أوروبا عندما خرجت للنور على أمل أن يؤدي هذا النفق المظلم إلى نقطة الضوء، لكن هناك تمايزا في التجربتين. في أوروبا صاحب الحروب الأهلية نقاش فكري هائل، بينما يصاحب حروبنا نزعات انتقامية غرائزية لا تبشر. إذا لم نبدأ نقاشنا وقراءة واقعنا على مهل بعيدا عن صخب السلاح ورائحة الدم، نقاشا يبدأ بسؤال ماذا نحن، فإلى مزبلة التاريخ